reçoit notre présence, ce brebis, la bessie. Pour qu'elle ait l'édition la rose. Pour qu'elle ait le Mohamed Sahraoui, le Sidi Khalid, le détachement, sans oublier. جاوي من الريتمو قدور مولا الأنز ومعاشو السكرتير خطر بودوما وزوبلي كامل خطر العربي دريسي ومصطفى قولوا نقدروا مو كيما راهم دايرين اللي كان عاشو لي يا عمري بعزي وشوفي كنا
قدمنا الم...